السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكيك اللي رائع ومطلوب وطالبينه لي الناس من برا ومن داخل المغرب وخارج المغرب. واليوم غادي نديرو لكم ان شاء الله وتبقى كيك رائع ديال السيترو، الكيك اللي تعجبني نيت انايا شخصيا، والمقادير ديالو تيكونوا بساط في نفس الوقت. ندوزو المقادير. عندي 4 البيضات من النوع الكبير، 2 كيسان ديال الحليب، 2 كيسان ديال سكر سنيده، كاس صغير ديال السيترو ديال عصير ديال الحامض، انا ما نديرش هذا كله، كاس ديال الزيت، 300 غرام ديال طحين من نوع الممتاز ديال الحلويات، عندي بروش ديال الليمون ديال الحامض حكيتهم حكاكه رقيقه غتحكوها بالرقيق، 3 ديال الخمارات كل وحده فيها 7 غرام، يعني باش نعرفوا الغرامات. اكيد عندي الحامض اللي عصرته و تيكون مدهون، المول ديالي تكون مدهون. من بعد تركونو طردناه، يعني تنزيدو اخر حاجه هو هاد البروش. يعني دابا نديرو في الفور 170 درجه مده ديال 45 دقيقه.
والفران تيبقى كل واحد وفران ديالو، وما تحلوش عليه، يعني ما تحلوش عليه الفران. هذه النصيحه ديال الكيك، بغيتو الكيك ينجح لكم. نشوفكم في التقديم اللي غادي نزوقو غير بالحامض، اكيد له واحد ديال السيترون وتزوق بالحامض. ملي تيجي الكيك ديال السيترون تيجي رائع. وانا ذوقته بهاد الدوائر ديال الليمون الحامض، عسلتهم شويه غير بالسكر على عافيه مهيله في المقله. هذا كديكور، يعني نتوما تبقى الاختيار ديالكم. ها هي تتجي رائعه وتتجي منفوخه تتمنى تعجبكم وتجربوها. ديروا ابوني وخليو في سؤال اللي عنده يخليه لتحت. نشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله.